بعد ما وجدت لينا لاطاغت ديالنا كتجي على هذا الشكل، والبنيته سميتها ريم. كنقول لها سنه سعيده وكل عام وانت بخير. لا مامو ديالها اختارت ليها الغوز والبيض، وهذا هو الشكل النهائي ديال لاطاغت. هنا هاد لابارتي كاينه فيها لا فوطو ديال البنت، ما يمكنش ليا نصورها لكم. المهم كنوريكم لا فينيسيون الشكل النهائي ديال لاطاغت. نتمنى يعجبكم المحتوى. شكرا لكم، مرحبا بكم معنا. السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في عالم كريمه وبدر. كنتمنى يعجبكم هذا المحتوى. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم كيك ديزاين بالطريقه ديالي مبسطه، واللي ما عندوش المول ماشي مشكل، يعني يقدر يصاوبو بلا مول. وانا غنوريكم كيفاش غتمونطيوه وكيفاش غتخدموه. وندوزو لمرحله المكونات. 250 غرام ديال السنيده مع خماره وحده، و250 غرام ديال الدقيق نوعيه جيده، و6 البيضات، وقبيصه ديال الملحه. غندوزو للمرحله كيفاش نخدموه. غنخدموه بحال خدمه لا جينواز. وهانتوما معايا. نضع البول فيها 6 البيضات، وكنضع عليها هذيك 250 غرام ديال السنيده كامله، وغنديرها في لا ماشين يتخدم ليا في العجانه. ملي يبدا يطلع ليا بيض البيض ديالي مع البيض ديالي كامل، ملي يطلع ليا البيض كامل ديالي ويوجد ليا، غنوريكم كيفاش كيجي القوام ديالو. خصو حتى يولي اللون ديالو ابيض. بعد ما وجد ليا البيض ديالي مع السكر ديالي حتى يولي بيض بحال ما هكايا، ملي كنهز لاباري العجانه، ديال العجانه كيبقى هذا المنقار ديال العصفور بحال ما هكا، يعني ناجحه. شتو كي كيكون هذا هو القوام ديالها. كنوجدو الطحين ديالنا، كنغربلوه 2 مرات، كنضع عليه ديك الساشيه ديال الخميره، كنخلطو مزيان. غنقسموه على 3 دفعات، وغنبداو نخلطو فيه ونوريكم كيفاش كيتخلط. كنوجد واحد سباتولا، غير هذيك اللي كنبقاو نقلبوا بها المسمن ولا الرغيف اللي نستعملوها، ماشي بالضروره تكون عندنا الفويي باش غادا نخدمو. غنبدا نوضع الدقيق ديالي بحال هكايا شويه، وغادا نبدا نخلط من التحت للفوق بشويه باش ما ينزلش ليا البيض ديالي. بهذه الطريقه تنخدموه بشويه، ما نحاولوش نزربوا عليه على وديت البيض باش ما ينزلش لينا. صافي حنا كنبقاو كنخلطوا فيه وهو تيذوب هذاك الطحين في البيض ديالنا. غندير المره الثانيه، الدفعه الثانيه، غنضع ما تبقى ديال الدقيق ديالي اخر مرحله، وغنخليه نخدمو عاوتاني بنفس الطريقه من التحت للفوق. وملي تخلط ليا الكل غنوريكم القوام ديالها كيفاش كتجي. بعد ما كتوجد لينا الحلوه ديالنا كنشكلو بها بحال ما هكا 8، يعني ما كتنزلش. صافي راني خلطتها مزيان، تخلطات. وضعت واحد الصينيه ثقيله ديال الفران، وضعت عليها البابي كويسون، وغادا نوضعها كامله فيه وغندخلها الفران. غنشعل عليها النار من التحت مده 8 دقائق حتى ل 10 دقائق، وغنخرجها. هانتوما معايا. بعد ما خرجت لا جينواز ديالي من الفران جات على هذا الشكل. شفتوا كيفاش كتجي؟ ما كنخليوهاش حتى كتحمر لينا، كنخرجوها بزاف، ما تنخليوهاش يعني 8 دقائق 10 دقائق ديالها. صافي كنرش عليها السنيده بحال ما هكا، وغادا نقلبها وغنحطها جانبا، وغنصاوب 2 جينوازات اخرين بحال هذه باش كتجيني عاليه كيك ديزاين. هانتوما معنا. غنوجدوا واحد الكوش ديال باللوز والسنيده اللي غنديرهم كاراميليزي باش نديرهم كروكون. وغادا نحتاج واحد 2 معالق ديال الماء، واحد 2 معالق ديال السكر، واحد تقريبا 100 غرام ديال اللوز ولا 150 غرام. هادو غادا نستعملهم باش غنصاوب واحد غنصاوب كراميل، وغندير فيه اللوز باش يتكراميليزا ليا. ومن بعد نوريكم كيفاش غادي يوجد ليا. غنوضع السنيده ديالي فوق النار، غنضع عليها ديك المعلقه نتاع الماء، غنحرك الكل باش تذوب لي ديك السنيده.
ومن بعد غيوجد ليا واحد الكراميل يتغير ليا اللون ديالو. غنوضع عليه داك اللوز باش تولي عندي واحد يتغلف ليا اللوز ديالي بهذيك الكراميل. ومن بعد نحيدو بحال غنخدمو النوغا، غنخليه حتى يذوب ليا السكر ديالي ومن بعد غنطلقها. بعد ما ديك السنيده ديالي اللي وضعت مع الماء ها هي صافي دابت ليا، غادا نوضع فيها هذاك اللوز اللي عندي كامل ومن بعد غنبقى نحركو مزيان بحال ما هكا باش يتغلف ليا، وغنبقى نحركو حتى يولي ليا غيولي ليا كراميل وميم طون كتولي عندنا النوغا باللوز. وغادا نبقى نصوب فيه حتى يتغير اللون ديال هاد السيرو، غيولي اللون ديالو احمر. صافي عاد غنتوقف انايا من التحريك، من بعد غنوريكم كيفاش غادا نقطعها وكيفاش غادا نوجدها. ملي كنبغيو نوجدوا لي كيك ديزاين كيخصنا نكون عندنا ضروري هاد المول، ولكن اليوم ان شاء الله انا غنبسط عليكم الطريقه. كنصاوبوا لا جينواز عاديه بحال دوك لي جينواز اللي صوت معكم داك النهار، وعلى راني خليت لكم لا غوسيت ديالها في القناه، وهنا صوبتها معكم مره اخرى. كنصوبوا 3 لي جينواز بحال هادي، وغنبدا نوجدوا واحد لو مول سيركل يكون كبير. الا عندكم هذا ماذا بكم، الا كان عندكم عين قصير ماشي مشكل، حتى هو كتمونطيو به وكتبقاو غاديين وكتطلعوا حتى تطلعوها كامله تمونطيوها صافي. ومن بعد كتحطوها جانبا. انا غنقطع به هذوك لي سيركل اللي غنحتاج وغادا نوريكم الشكل ديالهم النهائي كيفاش كيجيو. بعد ما قطعت لا جينواز ديالي خرجوا لي 8 ديال لي سيركل بحال ما هكايا. شفتوا كيفاش كيجيو غزالين. غادا نحطوهم جنب، يعني لا داعي يكون عندكم هاد السيركل باش تخدموها، يعني تخدموا لا جينواز وتمونطيوها فيه. ما عندكمش تمونطيوها عادي. غنحتاج في الحشوه لداخل الكركاع اللي كان قطعته طريفات صغيورين، وهذاك اللوز اللي درتو كراميليزي قطعته حتى هويا بحال ما هكايا. وغنحتاج كريم هولالا هو باش غنخدم هاد لا طارت ديالي. وغادا نوضع لا كريم ديالي في العجانه وهانتوما معايا. وضعت نص سيطرو ديال هولالا، ضفت عليه واحد 2 معالق ديال السكر. غادا نمونطيه ومن بعد ملي تمونطا ليا غادا نوريكم كيفاش كيجي الشكل ديالو النهائي. وعاد غندوزو لي غوم وغندوزو باش غادا نعمرو هذيك لا طارت ديالنا. بعد ما تمونطا ليا لا كريم ديالي ولا ليا بحال ما هكايا وجد ليا، انا وجدت لا غوم ديال الفرونواز اللي غادا نديرها في لا كريم. وملي غادي يتجانسوا ليا غنوريكم الشكل ديالو كيفاش غيجي. واحد المعلقه ديال لا غوم فرونواز ملي تجانس ليا وغنشوف النكهه واش كونسونطري ولا لا، ومن بعد غنوريكم كيفاش غيجي القوام ديالها. هانتوما معنا. انا اختاريت اللون ديالي يجيني بحال ما هكايا، يعني ما كيجيش داك الغوز فوشيا، كيجي غوز بيبي. صافي هذا هو القوام ديالها. دابا غادا ندوز ان شاء الله المونتاج ديالها. وضعت الكيك ديالي السيرو ديجا راني موجداه معكم في القناه. انا حاجه وحده اللي زدت هنايا درت لاغوم ديال درت النكهه ديال الحامض درتها معاه. صافي غادا غناخذ بانسو ديالي وغنبدا نسقيه كامل حتى يتسقى ليا. وعاد غادا نوضع لا كريم ديالي في البوش وغنبوشيه وغنوريكم كيفاش كيجي القوام ديالو. هانتوما معايا. بعد ما وجدت البوش ديالي درت فيه لا كريم ديالي، كنوضع لا كريم ديالي بحال ما هكايا وغنخدمو بعد ما سقيت لا جينواز ديالي كنبوشي لا كريم بحال ما هكايا تنوضعو في لا طارت ديالي. ملي غادي نوضعو كامل غنوريكم كيفاش كيجي الشكل ديالو. سمحوا لي حيت انا كنصور بيد وحده وكنخدم بيد وحده، سمحوا لي. ملي غنبوشيه كامل غادا نوريكم كيفاش كيجي الشكل ديالو النهائي. بعد ما طاليت لا كريم ديالي كله غادا نوضع عليه هذاك اللوز اللي درتو بحال النوغا وهذاك الكركاع ديالي اللي قطعت باش تجي واحد لاكوش فيها كروسيون. ما مونطيت لا جينواز ديالي كامله، جاتني 8 طبقات ديال لا كريم وجاتني 8 طبقات ديال لا جينواز وطبقه ديال الكروسيون.
نديرها في الكونجيلاتور ونخليها تبات ليله كامله. الغد ليه عاد غنوريكم كيفاش غادا نفينيها وشنو غادا نستعمل في لافينيسيون. وها نتوما معايا، مرحبا بكم. الطريقه باش غادا نصوب الورادي بلاباط سكري، كنسرح لاباط رقيقه، من بعد كنطبعها بالطابع بحال ما هكايا، طريقه سهله. من بعد كنخرج لاباط سكري ديالي بحال ما هكايا، غادا نصوب بها واحد الوريضه، غندير تقريبا شي 6 لي سيركل بحال ما هكايا، كنضغط عليهم من التحت مزيان. وطريقه سهله صافي. كنبقاو نلويو بحال ما هكايا بشويه، وحنا كنلويو حتى كنكملوا الشكل ديالنا كامل. صافي ملي كنكملوا الشكل ديالنا كنزيروا من التحت بحال ما هكا. صافي غنبداو نحلوا لي فلور وهما كيتحلوا لنا الورادي ديالنا كاملين. ملي غنكمل الشكل ديالهم كاملين غنوريكم. بعد ما كتوجد ليا لا طارت ديالي كتجي على هذا الشكل، كنغلف هاد البلاصه بلاباط سكري. هنا غنكتب السميه ديال البنيته، وكنغلفوها بلاباط سكري كامله، وكنديروا مروحه في هاد الجنيبات والوريضات بحال ما هكايا. هذا هو الشكل النهائي ديالها. الام ديالها طلبتها بحال ما هكايا، وانا غادي نكمل ليها فينيسيون ديالها وغنوريها لكم. شكرا لكم.